أسعد الله أوقاتكم طلابي طلاب الصف الثاني. نتابع دروسنا في كتاب التلميذ العربية لغتي صفحة 46، ودرسنا اليوم بعنوان في أحضان الطبيعة. طلابي، فلنتأمل هذه اللوحة الجميلة الساحرة، فهي تتحدث عن خروج أرنوب وأرنوبة إلى الغابة. ولنتأمل الغابة بما فيها من أشجار وعشب أخضر ونهر جميل وأزهار مختلفة الألوان، حيث اتفق أرنوب وأرنوبة على بناء بيت جديد في فصل الصيف. سوف نبدأ بقراءة الدرس. في أحضان الطبيعة. في يوم من أيام الصيف ارتفعت درجة الحرارة وجفت مياه النبع واصفر العشب، فخرج بعض الناس إلى المصايف والجبال، وبعضهم ذهب إلى الشواطئ والأنهار، حيث الغابات الواسعة والأشجار الوارفة. في ذلك اليوم خرج أرنوب وأرنوبة يتنزهان في الغابة. سألت أرنوبة: ما رأيك في أن نبني بيتا لصغارنا في هذا الركن الأخضر الهادئ يا أرنوب؟ أجاب أرنوب: هل نبنيه هنا أو في مكان قرب النهر؟ بل نختار مكانا أقرب إلى ينبوع الماء. قالت أرنوبة: إنني أحب الهدوء والمكان الفسيح. أجاب أرنوب: لكن الماء سر الحياة يا أرنوبة، وكل شيء حوله يصبح أخضر، ولا سيما في أيام الصيف الحار. هيا بنا كي نكتشف مكانه. قريبا من الينبوع وتحت ظلال الأشجار كان أرنوب يذهب ويعود ويجمع المواد، وأرنوبة تضعها في مكانها المناسب، حتى بنى الزوجان بيتهما الجميل. فرحت العصافير بالضيوف وغنت أجمل الألحان، وبدت الأرض كالبساط الرائع فيه كل الألوان. وفرحت كذلك حيوانات الغابة ورقصت طربا، وصفق أرنوب وأرنوبة فرحا. توقفت أرنوبة عن التصفيق ودخلت إلى بيتها قائلة: سأكمل فرحتكم بإعداد كعكة شهية. الرصيد اللغوي. السؤال الأول: أصل الكلمة بالمعنى المناسب لها فيما يأتي. الوارفة، الركن، الزاوية، الممتدة. أحسنتم، الوارفة، الممتدة، الركن، الزاوية. السؤال الثاني: أستخرج من المقطع الأول في الدرس أضداد الكلمات الآتية: انخفضت، دخل، الضيقة. انخفضت: أحسنت. ارتفعت، دخل، أحسنتم. خرج، الضيقة، أحسنتم. الواسعة. اللغة والتراكيب. أقرأ الفقرة الآتية ثم أطرح عليها سؤالا شفويا يبدأ ب: لماذا؟ توقفت أرنوبة عن التصفيق ودخلت إلى بيتها قائلة: سأكمل فرحتكم بإعداد كعكة شهية. لماذا؟ أحسنت،
لماذا توقفت أرنوبة عن التصفيق؟ بهذا الشكل أحبتي الصغار نكون قد انتهينا من درسنا اليوم، على أمل أن ألتقي بكم في دروس أخرى إن شاء الله.